هنا صاحبنا اضربه. شد بسرعة. زين يا محمد، زين. وانت همين اكو ما راح. انت تسمعني؟ مش بدوني بسرعة. أريدك محمد تصير الرئيس من بعدي. رئيس، رئيس، قوم، انت اكيد هنا. هناخذك، هناخذك وحنعطيك. رد علي، رئيس، رئيس، اسمعني. شلون قدرت؟ شلون اعطاني قلبي ثاني واحد قبل؟ كان المفروض ادخل الجيش العراقي بيك يا محمد. الآن ليش؟ أنا الرئيس مات بسببي وانشردت وما قدرت أدافع عنه. أنا واحد جبان، ما كنت متوقعك هيجي حتقول. أنت نسيت وصية الرئيس مثل قال لك، لكن أنت لازم تكون رئيس من بعد. أنت ما تريد، يعني شو أسوي؟ جبان يا محمد. رجع قواك أقوى، أنت مو جبان والله، أنت حتصير رئيس من بعد الرئيس راح. أقوى يا محمد، أقوى. مو صدق كان لازم أسمع بنصيحتك. صدق كنت أنا لازم ما أخاف، هذول ما يخوفونا، احنا شيعة علي ولكم. هيك يا محمد، هو هذا محمد اللي كنا نريد. يا عليك مبينا، وأنا بعد ما تكون الرئيس مبينا. الله يا الأكيد بحالنا يضحك معاك يا وطن، يضحك جرحنا ونمونا الغالي، واحنا حنخلص عليهم بيدينا. يا عراق ترجع شي اكيد بحالك، ويضحك نهارك يا وطن ويليلك. جرحك جرحنا وانت ابونا الغالي، شتري هذول لكم انتم، هذول يجوني يضربوكم اجوا يقتلوكم ونقبوا محمد، بس كانوا اقوياء هذول، واحنا نريد خطة على مود نتخلص من هذول. عندي خطة. انتظرونا بالحلقة الثالثة اللي هي حتكون الحلقة.